سلام سلام. اليوم نديكم لتركيا مع خبز البالون. شوفوا كيفاه يهبل ما شاء الله. انا درت له la farce المرقاز، درت les frites، la salade، la tomate مع الاخر مايونيز، وهنا درتو بالاخر les escalopes. En ce qui concerne la farce، c'est au choix جماعة. هنا درك ندخلو direct في la recette باه ما نطولوش. عندنا كاس حليب دافي، مغرف كبيرة سكر، هذا هو الكاس اللي استعملته انا، مغرف كبيرة خميرة خبز. ندمجوهم مليح مع بعضهم باه تذوب الخميره. هنا درك نبدا نزيد في la farine environ 2.5 كيسان هكاك تاع فرينه. دوك نعد لكم القوام تاعها. ما نساوش الملح يا جماعة. ها هي زي ما هجينا، دوك نعجنوها شوية ونخليها تخمر. شوفوا زي ما دايرة العجينة هنا وهنا، كي عجنتها ولات lisse. هنا درك في le même récipient normal نخليوها تخمر. هنا من بعد ما خمرت on va la dégazer. نهزوها نحطوها في ال plan de travail. حنا درك نديرو كويرات، الوزن تاعهم كيما تحبوهم، تحبوهم يجيوكم كبار، تحبوهم يجيوكم صغار، c'est au choix. وهنا في الاول هنا كيما تشوفوا حندير حبه صغيرة حبه كبيرة. من بعد ما دخلتش راسي، هزيت الميزان وبديت نوزن فيهم. هاي la méthode كيفاه بتولي لكم كريه، بتتحصلوا على كريه. شوفوا هنا واحدة كبيرة واحدة صغيرة. Bon هزيت الميزان 60 غرام وزنتهم كامل. وهنا في bol عندي الحليب، وهنا عندي جلجلان بيض ما هوش محمص يا جماعة، استعملته بيض exprès باه يعطينا المنظر تاعو مليح. حنا نهز الكريه تاعي نديرها في الحليب ونعاود نعقبها في الجلجلان. Bon ce qui concerne l'étape هذه تقدروا ترمدوها كاملة في الجلجلان، تقدروا غير juste la façade الاولى برك. وانا نعاود لكم حبه واحدة اخرى نديروها في الحليب ونزيد direct نعكبها في الجلجلان. قلت لكم ان الجلجلان تاعي مش محمص ابيض. غنكمل les boules كامل هاهم، ونروحو la première boule اللي بدينا بها بعد هي الاولى. Juste بيدي برك بسبعتيه برك هكاك نعطيلها la forme ovale، نبدا نحلها بال rouleau. ما نديرهاش رقيقه بزاف وما نديرهاش خشينه. ها هي هاو الحجم تاعها، هاو درتهم وجدتهم كامل قدامي. باكي نبدا نقلي كامل مع بعضها. هاي كيما قلت لكم ما لازمش تجي خشينه وما لازمش تجي رقيقه تاني. في الوقت هذا هاني درت الزيت يسخن، و obligatoire البنات ترميو عليها الزيت باش تتنفخ لكم. نقعدو برك رميو دوك تتنفخ تولي كيما البالون، على هذا يسميوه خبز البالون. والنار ما تقويوش عليها sinon تتحرق لكم من تحت وما تتنفخ لكمش، ديروها غير قد قد برك. هنا بدات تتنفخ، هاي تنفخت ما شاء الله. هكاك وما نحبسوش، toujours نقعدو نرميو عليها الزيت. Bon هنا لازم نحمروها في les deux côtés. هاي هنا اللحم ما شاء الله محمرة الله الله. نقعدو كيما قلت لكم toujours نقعدو نرميو عليها الزيت. هاي هنا واحدة اخرى، شفتو كي قلت لكم نديرو جلجلان بيض باه تبان في العجينة، sinon كنديروه محمص ما يبانليش بزاف في العجينة، surtout الزيت نعاود نزيدو نقليوه، donc ما يعطيناش المنظر الجميل كيما هذا. شوفوا ما شاء الله. هاي منفخه الله الله، ونقعدو toujours الزيت toujours نرميوه عليه. هاهي الشكل تاعها ما شاء الله تحفة. قلت لكم ماهيش مزيته خلاص خلاص، وتجي خفيفة تهبل يا البنات. ها هم هنا كي طيبتهم كامل كامل منفخين. ها حنا درك في المرحلة هذه تقدري تحليها juste في ال côté برك تعمريهم، ولا تقدري ديري كيما درت انا، حليتهم على زوج، قسمتهم على زوج ودرت لهم la farce. Ce qui concerne la farce كيما قلت لكم c'est au choix. Bon pour اليوم pour aujourd'hui هذه هي الوصفة تاعنا. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله. في امان الرحمن.